بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أنتم أشد خلقا أم السماء بناها أنتم أشد خلقا من السماء بناها إن في ذلك لعبرة أشد خلقا من السماء بناها أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أنتم أشد خلقا من السماء بناها. صدق الله العليم.